وتحنن وارحم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، خاصة على أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه يوم المحضر، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين السندين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما البتول فاطمة بنت سيدنا الرسول رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه المكرمين عند الناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما. اللهم أيد الإسلام وأنصاره وأذل الشرك وأشراره. اللهم انصر من نصر دين حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه كل الخير، ومن أراد بالإسلام والمسلمين شرا فأهلكهم كما أهلكت عاد وثمود، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين.